السلام عليكم، معكم أم حمزة. اليوم هنعمل البروفيترول الفرنسي أو الكريم بافس. هي عبارة عن عجينة الشو الفرنسية مليانة بحشوة طرية وكريمية، غالبا بتبقى كريمة باستري اللي هي الكاسترد أو كريم شانتيه أو آيس كريم. ويلا نشوف المقادير. 240 ملي من المية، 113 جرام من الزبدة الطرية، معلقة ونص كبيرة سكر، نص معلقة صغيرة من الملح، 120 جرام من الدقيق، 4 من البيض وبيكونوا بدرجة حرارة الغرفة، وحنخلي بيضة 5 عشان لو احتاجناها. هبدأ أول حاجة أحضر عجين الشو. في حلة على النار هضيف المية والسكر والملح والزبدة، ويفضل انها تكون بدرجة حرارة الغرفة عشان ما تاخدش معاكي وقت وهي بتسيح. هنحطها على نار من متوسطة لعالية لحتى تغلي، ولازم يبقى جنبك الدقيق ومعلقة خشب عشان المرحلة دي حساسة. هضيف الدقيق وهقلب بسرعة حتى تصير عندك كرة كبيرة من الدقيق. حاولي تقلبيها دقيقتين أو 3 على النار حتى كل الرطوبة تطلع من الدقيق، وبعدين هبعدها عن النار. دلوقتي هستخدم العجان أو ممكن استخدم المضرب الكهربائي. هبرد على العجين، هشغله حوالي 30 ثانية بس. بعدين هبدأ أضيف البيض واحدة واحدة، هضيف واحدة لغاية لما تختفي وأضيف بعديها التانية. بالنسبة لكمية البيض هنستخدم 4 من البيض. بعدين هشوف قوام العجين عندي، يعني ده برضو راجع حسب حجم البيض الموجود. لو حجم البيض كبير هنستخدم 4 بس. طيب لو حجمه صغير هستخدم 4، والبيضة 5 هتبقى مش هستخدمها كده على طول، لا، هكسرها في طبق واخفقها، وبعدين هنزل بشويش على العجين لغاية لما احصل على القوام المطلوب. قوام عجينة الشو بيكون ناعم كده وسلس، يعني لما ترفعي المعلقة كده بتلاقيها نزلت معاكي بسهولة. هنا العجين انا عندي احتاج نص البيضة 5. جبت البيضة 5 قسمتها كده بالنص وحطيتها مع الفانيليا. طبعا ما تنسوش تضيفوا الفانيليا، معلقة صغيرة من الفانيليا. هنخفقها بقى كويس وتديني القوام الناعم اللي هو لمجرد ما ترفعي المعلقة هتلاقيها نزلت معاكي بانسيابية وسهولة. هجهز صينية تدخل للفرن وعليها ورقة زبدة، وحطيت عجين البروفيترول بكيس حلواني، واستخدمت القمع المدور العادي اللي هو بدون اي شكل، الحجم الكبير. بعدين هقرب القمع من الصينية، مجرد ما تضغطي هتلاقي العجينة نزلت معاكي بسهولة، وهتلاقيها فرشت معاكي على الصينية. هنوقف ضغط، هتعمل معاكي البوزة الصغيرة اللي فوق. طبعا احنا هنعالجها دلوقتي، والحجم هنا حسب ما تحبي، ممكن تعمليها حبات كبيرة او حبات صغيرة. انا عملتها هنا حبات كبيرة شوي. بعدين بقى هتبلي كده صباعك بشوية مي، وهتحاولي تنزلي الطرف العجين اللي فوق ده عشان يبقى شكله حلو ما يتحرقش معاكي في الفرن. وهجهز شوية حليب مع فرشة، وهبدأ أدهن البروفيترول. أحاول أدهنها كويس عشان تديني اللون الحلو. في خيار تاني برضو اللي هو البيض. هنخفق بيضة مع شوية حليب مع شوية فانيليا وادهنها. أنا فضلت الحليب عشان الوصفة دي فيها بيض كتير، وبرضو الحليب هيديني نفس النتيجة بالنسبة للبيض. هتدخل على الفرن على درجة حرارة 220 من تحت بس لمدة ربع ساعة وبدون ما أشغل المروحة. بعدين ههدي النار عليها على درجة حرارة 190 واسيبها برضو ربع ساعة أو لغاية لما تاخد اللون الذهبي. وده شكل البروفيترول لما طلع من الفرن. هسيبه يبرد عشان أبدأ أحشيه.
ولغاية لما تبرد هبقى أجهز الحشوة، وهي الكاسترد أو الكريم باستري، وهي عبارة عن 6 من صفار البيض، 480 ميلي من الحليب، 133 جرام من السكر، معلقة كبيرة من الفانيليا، 30 جرام من نشا، معلقة كبيرة زبدة باردة. هضيف الحليب في حلة أو كسرولة تكون غويطة شوي مع الفانيليا معلقة كبيرة، وبحطه على نار متوسطة مع الاستمرار والتقليب لحتى يغلي الحليب. في بولة هضيف السكر، والسكر عندي هنا حبيباته ناعمة مع النشا، واخلطهم كويس مع بعض. لازم الخليط ده يبقى ممزوج كويس ومخلوط. دلوقتي بقى هبدأ أضيف صفار البيض للخليط اللي خلطته مع بعض اللي هو السكر والنشا. ممكن أستخدم السلك اليدوي أو ممكن أستخدم المضرب الكهربائي، بس لازم وأنا بخلطه أخلطه بسرعة لغاية لما يبقى لونه فاتح وقوامه هيبقى كده شبه العجينة التقيلة والناعمة بنفس الوقت. ده شكلها بعد ما فتح اللون، وده القوام المطلوب للخليط. وبعد ما الحليب عندي غلي خلاص هسيبه يبرد شوية عشان يبقى دافي. هبدأ أضيف حوالي تلت كوباية من الحليب على الصفار والسكر والنشا، واستمر بالخفق السريع. وبنفضل نخفق واحنا بنحط الحليب على الخليط لغاية لما يبقى عندك خليط خفيف، ولغاية لما تخلص عندك كمية الحليب. أهم حاجة لازم يبقى الحليب دافي ما يبقاش سخن. بعدين هرجع الخليط على الحلة تاني، بس هصفيه بمصفى ناعمة عشان ما يبقاش فيه أي شوائب أو جلد من الحليب. الخطوة دي بتخلي قوام الكريمة ناعمة جدا. هرجعه على النار، وهتكون النار عندي متوسطة. هفضل أقلب فيه بدون ما أتركه أبدا لغاية لما يبقى عندي الخليط سميك بالشكل ده. بعدين هبعده عن النار واضيف له معلقة كبيرة من الزبدة اللي تكون باردة. هقلب الزبدة مع الخليط. هنا طبعا الزبدة بتساعد انه الخليط يبقى ناعم وكريمي. هنقل الكاسترد على بولة تانية علشان يبرد، وساوي السطح كويس. هحطها على الوش ستريتش أو كيس تلاجة، وخليها ملامسة للكاسترد عشان ما تعملش عندي قشرة. وهدخلها على التلاجة لمدة ساعة أو ساعتين. هعمل دلوقتي الكريم شانتيه، عبارة عن كوباية من الكريم شانتيه الخام، ربع كوباية من السكر الناعم، ومية باردة. في بولة غويطة هضيف الكريم شانتيه. أنا استخدمت الكريم شانتيه الخام بدون سكر، حطيت لها ربع كوباية من السكر الناعم، وحطيت عليها مية باردة، أو ممكن تستخدمي الحليب البارد زي ما تحبي، بس أنا بفضلها بالمية الباردة عشان بتعيش أكتر. هبدأ أخفقها بالمضرب لغاية لما أوصل لقوام الكريمة يكون تقيل، مش عايزاها خفيفة، عايزاها كريمة تقيلة. استخدمت نص المقدار ده ان ضفته للكاسترد، والنص التاني حشيت فيه البروفيترول. وبعد ما الكاسترد عندي خلاص برد وطلعته من التلاجة، هضيف عليه الكريم شانتيه. احاول ان اعمل الخليط ده بالسباتيولا واخلطهم كويس مع بعض. بعد ما نعمت عندي الكريمة الشانتيه مع الكريمة باستري، هنعمل الخليط عندي بقى بالمضرب الكهربائي لمدة دقيقة أو دقيقتين على أهدى درجة عندي بالمضرب. عايزة الكاسترد يبقى قوامه تقيل شوي. لو حسيتي انه الكاسترد خفيف ممكن تضيفي له معلقة كبيرة من الكريم الخام البودر، هتقلبيها معاه وهتلاقي عندك الكاسترد بقى تقيل. وهبدأ دلوقتي أحشي البروفيترول. هجيب سكينة مشرشرة وهقسمها من التلت اللي فوق، وزي ما انتوا شايفين كده هي مجوفة من جوه، عشان كده اسمها باف، اللي هي بتبقى فاضية يعني من جوه. هبدأ أحشيها بالكريم شانتيه، ونحط عليها القطعة التانية للبروفيترول.
وبرضو حشيتها بالكاسترد اللي عملناه مع بعض، وممكن تحشيها برضو بالايس كريم او جناج الشوكولاتة او اي حاجة تحبيها. وبس هبدأ اضيف دلوقتي عليها من فوق سكر بودر. طبعا السكر بودر بيديها طعم حلو، ضيفوا على حسب ما تحبوا من السكر علشان العجين مفيهوش سكر. وطبعا التزيين بيرجع على حسب ذوقك، يعني ممكن تزينيها بخطوط من الشوكولاتة البيضاء او الشوكولاتة الدارك، او ممكن تقدميها سكر بودر عادي برضو بتبقى جميلة جدا. ممكن تغطسي القطعة اللي فوق بالشوكولاتة، يعني على حسب ما تحبي. ودي كانت وصفتنا لليوم، يا رب تكون عجبتكم. هسيب لكم مقادير الوصفة بالجرامات وبالكوبايات في صندوق الوصف، ولأي سؤال أو استفسار راسلوني على وسائل التواصل موجودة بصندوق الوصف. ولو الفيديو عجبكم ياريت تدعموني بلايك، سبسكرايب، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد.